رانا وصلنا ل stage الوحش. كنا حاسبين مع حميدة ستار، خرجنا حميدة طحان. هذا الراجل سقسته المرأة إذا est-ce que normal مرتك تخدم عليه. مرتي تصرف شوفوا عليا. واش قال لها. زعما تخدم. شوفي الاخت، انا نصارحك، دوكا كان تسقسي 100 واحد، كل واحد واش يقول لك، والاغلبيه يكذبوا. انا نهضر لك بصراحه، انا ça fait plaisir المراة تاعي تخدم عليا، حاجة normale ماشي عيب. يعني هذه ما تجيكش زعما حاجة طايحة قدام la famille تاعك؟ تجيني طايحه اذا كش واحد راه يصرف عليا ولا راه يعطيني. انا normal مرتي تروح تخدم وتجيب لي دراهم ليا، من بعد انا اللي نصرف. بصح normalement هي en général الراجل هو اللي يصرف على مرته، حنا هذه اللي تعودنا عليها. إيه، هذيك بكري الاخت، هذيك بكري، بكري راح يكري. الحاجة اللي اختلفت ما بين بكري ودركا. دوكا ولات المراة اللي ت exister. من الاخر، المراة تروح demander خدمة يعطوها خدمه، الراجل ما كاش خدمه، ما كاش.